عنده العاب، هو حيط تصور على اليوتيوب، ادخلوا شوفوا، عنده العاب مليون، مليون ونص دولار. خليه يطلع واحد فنان او واحد مشهور يقول انا عندي العاب بالبيت مليون دولار. طبعا بال social media وطلع، انا انقهرت كثير يعني وسكت، ما حبيت جاوب خالص. بس كل الناس سوونا حرامي، سوونا هذا ظالم، انا ظالم، انا اي واحد بالدنيا ابوه ما شفته ظلمه، الولد شفت كثير ابوه. نعم. بس كيف انا ابني بدي اظلمه؟ لو بدي اظلمه انا ما كنت سويته ولا كنت ربيته ولا كنت. الفكرة انك تعمل دعاية على حساب والدك او على حساب احد المقربين من عيلتك، يعني هي فكرة جدا سيئة. يعني ما بعرف انا كيف هيك خطرت على باله هيك فكرة. قبض وانا اعطيته فوق منها، اعطيته ارض هون 7000 متر بتقسيم، اللي بيعرف تقسيم بيعرف تقسيم، عزم قول سعرها العالم بتجن، يعني سعرها خيالي. هلا انت عم تعطي ابنك؟ ايه عم اعطيه ابني طبعا، انا مبسوط، عم اعطيه مبسوط وكل شيء تمام. يعني نحن عندنا كثير يوتيوبريه او مشاهير بيشتغلوا بنفس الطريقة، بحبوا يعملوا ضجه اعلانية من كذبه او من خدعه او من شيء، يعني بس مشان يجيبوا مشاهدات. فما توقعنا انه براك لانه اصله سوري، يعني انه من مناطق حدوديه، ف يعني كانت يعمل نفس التصرف اللي بيعملوه للاسف اليوتيوبريه اللي عندنا. طبعا هذا الشيء يعني عم يفقد الثقة عند الناس بهيك امور. يعني اليوم انا لما شعبنا بشكل عام شعب عاطفي، لما بيشوف انه فعلا القصة بالاخير طلعت فاشوش، فالانسان كثير بزعل من جوا، يعني انه انا هيك انضحك علي بسهولة. فللاسف هذا هي الحقيقة. تابعوا الفيديو رح تشوفوا شلون. عند الاخر طبعا عندنا من الام اخوه من جوزتي الثاني، امه عم تعبي براسه بتقول له اللي قبضته من ابوك قبضته، اللي ما قبضته بعد فترة بيكبر هالولد من الام الثاني، مشان الخاي تبعه، خيه، ومشان ما يكوشي هذاك على الصاروخ. طبعا لحق حاله. كل شيء. المشكلة النسوان. طلع عمل هالفرتين، عمل هالفرتين. طيب. مو ولا لو بيطلب روحي وقلبي بعطيه اياها، ما بتقصر، ما بقصر طبعا. لو بدي قصر كنت ما بعطيك الا الشيء، بس شيء الغلط يعني بدي يضربك ضربه ياخذ الكل، يعني مرة وحده. باع السيارة وقعده ابوه على الحديد، هذا كله كلام كذبه، كله شيء. يمكن اذا بيبيع ساعة اغلى من السيارة، عنده ساعة اثنتين او ثلاثة كل وحده حقها 200,000 دولار، ونزلوا على ال social media بيشوفوا بالايد، وادخلوا على الانترنت ايش قد حق هالساعة. يعني كيف أنا اي حديدي، اي حديدي، اي حديدي انا مقعده على الحديد وبيعمل سيارة. هاي هالسياره الصفراء قبل 10 سنين كانت عنده، مو هلا. اول سيارة اخذت له اياها 15 سنة، بيم X 5. كان ما عنده رخصه وما عنده اهليه وما عنده اي شيء. لهالان مغير سيارات حوالي 100 وحده يمكن.